السلام عليكم الاخوان والاخوات المتتبعين ديال القنوات ديالنا bijouterie سكاك في الانستغرام والتيك توك واليوتيوب. العنوان ديالنا كيتواجد برواق التونسي او قصريه التونسي، الرقم 29، مدينة الجديده. هذا الفيديو هذا جبت لكم فيه كاع البراسليات اللي عندنا باش ما تبقاوش تالفين، وحنا الهدف ديالنا في المواقع نحاولوا نعطيكم واحد الخدمة منظمة. هاد البراسليات غادي نذكروا فيهم الثمن والقياس والموديل، وبالثمن حتى هو يكون واضح ومكتوب كيف ما غادي تشوفوا. خليكم معنا. نبداو بهاد الزين وبهاد الغزال وبهاد الجمال. شوفوا معايا تبارك الله الخدمة ديال اليد كيفاش كتبان، ومضوبل في الخدمة حتى من الداخل، خدمة ملكية ماشي سواقيه. الثمن 36400 درهم، القياس ديالو 5 سنتيم ونص. ولا جيتي عندنا العتبة راه ما نردوش يديك خاوية، نقادو معاك الثمن. عندنا هاد البراسليات 3 مشرطين، الثمن ديالهم 27800، والقياس 6.8، 6.8 الدورة ديال القياس ديال ال poignet. عندنا هاد ال bracelet ديال بلغاري، الثمن ديالو 9000 درهم، القياس ديالو 5.5. اللي بغاتو مرحبا. شوفوا الخدمة كي دايرة، شوفوا الاتقان اللي عودناكم به عند مجوهرات سكاك يونس. الثمن 10500، القياس 5.7، الدورة ديال ال poignet. مرحبا. كاين هاد ال bracelet داخلين فيه دوك الحجيرات الصغار، كيتسمى الحجر ديال الزيرو حيت ما كيحركش الميزان. شوفوا الجمالية اللي عطاه، شوفوا la finition، السلعة جديدة ما عمرها تستعملات. الثمن ديال ال bracelet 18950، والقياس 5.7. هاد ال support فيه جوج ديال البراسليات. هاد الفوقاني سميتو ميسيكا الذي لا يخفى اسمه على الجميع، والتحتاني الكارتي ديال الفيس. نبداو بالتحتاني، الثمن ديالو 14300، الدورة ديالو 5.5، و bracelet صحيح. إنها ليست معلومة، إنها تهديد، ويمكن هنا استدعاء ما يسميه علماء. الميزان ديالو فايت 10 الغرام. هاد الفوقاني هذا قياس صغير بالنسبة للناس ديال البوانيات الصغار. الثمن 14200، الدورة ديال ال poignet 4.9 سنتيم. اللي بغاتو مرحبا. وطقوس شعورية، ما يسمى في الفلسفة المعاصرة بآلية هذا موديل جديد، أول مرة غادي ندخلوه للمحل. يرفض كل ما يهدد انسجامه الداخلي حتى لو كان. الثمن ديالو 15650. هاد الأثمنة راه قابلة للنقاش، والدورة ديالو 5.8 يعني القياس. خذوا فكرة كيفاش داير، bracelet صحيح. يجمع الناس وتعيد تشكيل توازنات. الميزان ديالو راه فايت 11 غرام. بهذا المعنى يصبح قول الحقيقة راه عندنا حتى الخاتم ديالو. الانشقاق المعرفي لا التواصل، لذلك يتعامل المجتمع معه بوصفه فعلا خارج القاعدة شفتوه؟ لا جزءا منها. الثمن ديالو 5600 درهم. في نظرية توماس مرحبا. كون عن الثورة في أسطورية يلا اصحاب التكاشط تتحول الأفكار وصحاب المناسبات والرموز إلى والناس اللي كتبغي تفرح براسها، والضمانات النفسية. جبت لكم سرتله فيها 3 البراسليات. الثمن ديالهم 39700 درهم، 3,194,000 ريال. الدورة ديال القياس 6 سنتيم. داخليا، ومن هنا تصبح المثالية هادو الميزان ديالهم فايت 29 غرام. سذاجة معرفية. مرحبا. مرحبا. لأنها تفترض أن الحقيقة تهدد هذا النظام لا ترفض لأنها باطلة، بل لأنها bracelet Rolex. توزيع السلطة الرمزية داخل ما كيلبسوش الجماعة، اي واحد فتمنح وما كتلبسوش اي المتكلم وحده. سلطة الكشف وتسلب الجماعة. لبستي bracelet Rolex راك انضميتي لواحد الطبقة high class. الناس اللي كيلبسوا البراندات كيهمهم الاخرين اش غيقولوا عليهم، بمعنى كتشري الناس اش غيقولوا عليك. اما الا لبستي غير دبليج عادي ديال الذهب ما كيرمز حتى شي حاجه، راك كتشري داك الساعة غير الذهب. اما بهذا ال bracelet ديال ال Rolex كتشري الناس اش غيقولوا عليك، يعني الاحترام وضريب السلام ومسيح الجاج في الطريق. الثمن 25300، القياس 5.9، الوزن فايت 18 غرام، ال bracelet مطروز حتى من الداخل، يعني الخدمة haute gamme. بهذا المعنى يصبح الوهم ليس ترفا نفسيا بل آلية سيادة، وتصبح الحقيقة إذا مرحبا. قيلت بلا إذن من النظام الرمزي. الناس اللي متفقين معايا راه فهموني اش قلت، والناس اللي اختلفوا معايا على كتشري الناس اش غيقولوا عليك، يضيف نيتشه غنعطيهم المثال ديال ال iPhone وال Samsung. ال Samsung جهد من ال iPhone في الخدمه، ومع ذلك الناس كيمشيو يشريو ال iPhone باش ملي كيكونوا هازينو كيحسوا بواحد القيمه. اذا الناس ال iPhone كيشريو الناس اش غيقولوا عليهم، والناس ديال السامسونج تيشريو العيش في فضاء معرفي. ال Samsung وال performance ديالو. مرحبا. عندنا هاد ال bracelet هذا حاليا دابا très tendance، مخرجين فيه ال collier ديالو بحال النقيطات ديال الماء، نقيطات ديال الماء، خارج في واحد ال brand، واحد الماركة ما بقيتش عاقل على سميتها. المهم هذا الثمن ديالو 16650 والدوره ديالو 6 سنتيم. اللي بغاتو مرحبا. هاد السرتله ديال 3 كتجي انيقه في اليد، مشرطه، كاينه المشرطه شريطه الغلاض وكاينه المشرطه شريطات رقاق. الثمن ديال هاد الثلاثة 23150 درهم والقياس 5.8. اللي بغاتها مرحبا. هذا واحد ال bracelet تبارك الله خطير في اللبسه ديالو، وسبحان الله ملي كيتلبس في ال poignet كيعطي واحد الجمالية اكثر من هادي، اكثر من انه كيف ما كيبان في ال support. ها انت مشرط من اللور ومن القدام وفيه quelques parties simples مراية. هذا كيبقى دائما كيبان انيق في يدك، حيت هذاك البلاصة الملسه ما عمرها كتطبع باليدام ديال اليدين. الثمن ديال هذا 15000 درهم، الدورة ديالو 5.6 والميزان ديالو فايت 10 الغرام، يعني كنهضروا على الصح والعمل. ودابا محبوب الجماهير ال Van Cleef، الموديل اللي ما كيموتش. شوفوا كيفاش داير، صغيور ومطور. الثمن ديالو 7800 درهم والدوره ديال القياس 5.4، اما الوزن ديالو فايت 5 غرام ونص. مرحبا. bracelet Tiffany مع هاد العش الوسطاني اللي فيه الحجر ديال ال baguette، م inspiré من des modèles en diamant، simple من اللور صحيح. الثمن ديالو 9700 درهم، قياس صغير 5.4، الميزان ديالو فايت 7 الغرام. مرحبا. جوج براسليات ديال ال clou petit pain و chocolat. الفيديو في التيك توك فيه غير 10 ديال الدقائق، غنختمو بهاد البراسليات. هاد الاولاني 5750 الدورة ديالو 5.8، والتحتاني 5450 الدورة ديالو 5.7. كنتو مع مجوهرات سكاك يونس، متواجدة برواق التونسي الرقم 29. مدينة الجديدة. اللي بغات شي حاجة تجي تزورنا وتكبر بينا وما نردوش يديها خاوية ان شاء الله.